أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. في وصفة لتساقط الشعر وتقصفه وتلفه. وصفة هذه بسيطة إن شاء الله بإذن الله، من عنصر واحد. العنصر هذا هو الكركديه أو الكوجراتي. في ناس يقولوا عليه كركديه وناس يقولوا عليه كوجراتي. هذا الكركديه ناخذ منه كمية بسيطة، يعني هو الكيس كيس يجي كم جرام، يعني لأنه نبتته أوراقه خفيفة، يعني ممكن ناخذ تقريبا 50 جرام، يعني ربع كيس الكركديه. ناخذ من الكركديه هذا 50 جرام ونوضعه في ماء ونضعه على النار حتى قبل الغليان، يعني ما نخليه يغلي حتى تسخن الماء، ونطفي النار، ندعه حتى يفتر يبرد. بعد ما يفتر يبرد ناخذ صفوة الماء حقت الكركديه ونغسل به الشعر. نجعل ماء الكركديه في الشعر مدة 4 ساعات متواصلة. بعد ال4 ساعات هذه نغسل الشعر بالشامبو أو الشامبو المتعودين عليه، يعني أي أحد متعود على شامبو يغسل شعره بالشامبو. وننشف الشعر، ونعمل هذه الطريقة يعني كل أسبوع مرة. بأمر الله إن التقصف تلف الشعر تساقطه إن شاء الله بإذن الله يعطي نتيجة أفضل، يجعل الشعر ينمو ويقوي الشعر ويجعل له لون، يعني يعطي لمعان ويعطي بريق. والوصفة هذه مجربة، حبيت أطرحها عليكم وأقول لكم للناس اللي يعانوا من تساقط الشعر وتلف الشعر. وعلمي سلامتكم، الله يبارك فيكم. لا تنسونا من الدعاء، لا تنسونا من الدعاء، كما نحن ندعو لكم. الله يصرف عنكم كل سوء، كل حسد، وكل حقد من الأشرار. بارك الله فيكم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين.